فلوج ولادة بس من العيار التقيل. لا الولادة طلعت ولادة، ولا الحمل طلع حمل، ولا حتى الصلح اللي تم بين الاخوات طلع صلح. امال طلع ايه؟ مجرد لقطة قدام الشاشة قدام الجماهير. طيب انت كجمهور او انت كمتابع استفدت ايه من كتر ما انت بتدور وبتبحث على امتى يوم الولادة، امتى هشوف فلوج الولادة، امتى هينزل لنا فلوج الولادة؟ اتفرجوا بقى، لا طلع ولادة ولا طلع كان فيه صلح ولا طلع كان فيه حمل، وبيتفقوا مع بعض انهم يعملوا لقطات عليكم كجمهور علشان يستفادوا بفلوس ومتابعين ومشاهدات. بيدوروا وبيبحثوا ازاي يعملوا لقطة او ازاي يعملوا موقف او حوار يطلعوا بيه او يطلعوا منه بأحلى مشاهدات وأحلى فلوس. وانتم يا عيني غلابة دايما بتجروا ورا الفضايح ورا الأسرار. لكن لو انتم محافظين على أنفسكم ومثبتين نفسكم ومنعين فضولكم ياكلكم، عمركم ما هتخلوا ناس زي دي تطلع ولا يبقى لها اسم. ولكن انتوا هتتحاسبوا، لان طبعا ليكوا يد في ان ناس زي دي تتشهر وتطلع على قفاكم بحوارات كلها كذب، وكمان افاده مفيش، وبتعلم ولادكم ازاي ما يبقاش فيه خصوصيه، وازاي ان الاخ ياكل اخوه ويفضح اخوه ويعمل بلاوي زرقاء الله الاعلم بيها. فده انتوا هتتحاسبوا عليه لانكم شجعتوا ناس زي دي في الفاضي. ودي كانت النهايه، لا أو مش هتكون النهاية بمعنى أصح، لا هيبقى في حوارات والمزيد من الحوارات لأنكم بتحبوا الحوارات. بلاش واحذروا الحوارات.